السلام عليكم، ازيكم شباب؟ ان شاء الله هتكلم دلوقتي عن الجزء الثاني من البيزكس اوف هارت ساوند. في المحاضرة اللي فاتت اتكلمت عن يعني ايه هارت ساوند، واتكلمت عن كاردياك سايكل، واتكلمت عن علاقة الكاردياك سايكل بالهارت ساوند، واتكلمت في مقارنة مهمة بين الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. النهارده عندنا افكار جديدة، هتكلم عن اوسكالتاتوري ارياز اوف ذا هارت، هتكلم عن الثيرد هارت ساوند، هتكلم عن الفورث، هتكلم كمان عن الابنورمال هارت ساوند. طيب احنا السماعه الطبيه اللي اتكلمنا المره اللي فاتت عن تكوينها، يا ترى بنحط السماعه فين على اشفرست؟ طبعا بنحط السماعه على مناطق بنسميها اوسكالتاتوري ارياز. اوسكالتاتوري ارياز these are the sites of best hearing، يعني العلماء بعد ما جربوا كل الاماكن على الشست حددوا الاماكن دي، قالوا ان دي افضل اماكن لسماع اصوات، فحددوا لنا 4 اماكن: مكانين للفرست اللي هم الميترال اريا والتراكاسبيد اريا، ومكانين للسكند اللي هم بالمونري اريا واورتيك اريا. خلي بالك اوسكالتاتوري اريا مختلفه عن اناتوميكال سايتس اوف ذا فالف، يعني دي الاماكن اللي بيسمع فيها كويس بغض النظر عن مكان الصمام، وغالبا بعيد عن الاناتوميكال سايت بتاع الفالف. فانت مثلا بتسمع الكلوجر اوف ميترال فالف عند الميترال اريا، والميترال اريا هتلاقيها عند الايبكس اوف ذا هارت. اذا لا علاقه مكانيه بين الاوسكالتاتوري اريا والاناتوميكال سايت بتاع الفالف، واحنا بالنسبه لنا في علم الفسيولوجي ما بيهمناش الاناتوميكال سايت بتاع الفالف، احنا يهمنا اوسكالتاتوري سايت. اس 1 واس 2 بتسمعوا في الاربعه اوسكالتاتوري اريا. اس 1 بتسمع في في ميترال اريا وترايكاسبيد اريا، واس 2 بتسمع في اورتيك اريا وبالمونري اريا. طيب هتحط السماعه على المناطق دي، والمناطق دي فين؟ كل ده ما اقدرش اتكلم فيه الا لما اعرف واتعلم ازاي اعد الضلوع، اعمل كاونتنج للريبس، هاو تو كاونت ذا ريبس. تخيل كده انك بتيجي على العيان العام قدامك وبتكشف صدر العيان، تيجي بقى عند الحته دي فوق كده بصباعك، شوف السهم كده، الحته دي يا جماعه اسمها سترنال نوتش، سترنال نوتش. بعد كده تنزل عليها كده، الجزء اللي انت نازل عليه ده نقول عليه مانوبريم سترناي، ثم بعد كده تلاقي فيه اليفيشن، جزء عالي كده يسموه سترنال انجل، زي مطب كده، سترنال انجل او انجل اوف لويس. وبعد كده في عندك بادي اوف ذا سترنم. الانجل اوف لويس دي او سترنال انجل دي بتبقى موجوده قصاد السكند ريب. يبقى انت كده عرفت السكند ريب، يبقى انت علمت كده السكند ريب. يبقى اذا بتنزل من فوق، يبقى ده الاسترنال انجل، تمشي بالعرض يبقى ده السكند ريب. الفراغ اللي تحتيه على طول سكند سبيس. دايما السبيس تحت الريب، يعني ده السكند ريب يبقى اللي تحتيه سكند سبيس، ثيرد ريب ثيرد سبيس، فورث ريب فورث سبيس، فيفث ريب فيفث سبيس، وانت نازل كده. يبقى كده عرفنا ازاي نعد الضلوع. نحدد الاول الاسترنال انجل، نمشي بالعرض يبقى احنا كده على السكند ريب، الفراغ اللي تحتيه سكند سبيس، وهكذا. طيب بعد كده في خط كده تخيلي بينصف الكلافيكل، نقول عليه ميد كلافيكولار لاين. فين المناطق بتاعتنا؟ اول منطقه عندنا هي الميترال اريا، موجوده في الفيفث سبيس ميد كلافيكولار لاين. ادي الفيفث سبيس زي ما حددناه بعد ما عدينا الضلوع، وده الخط المنصب للكلافيكل، هي الحته دي كده. ترايكاسبيد اريا موجوده على الليفت ستيرنال بوردر في الفورث سبيس، يبقى فورث سبيس ليفت ستيرنال بوردر، فورث سبيس ليفت ستيرنال بوردر. طبعا لما بتحط السماعه الطبيه على الاماكن دي، السماعه الى حد ما كبيره نسبيا، فهي هتجيب لك الريب والسبيس وهتضمن لك، بس يعني مجرد انك تقرب من المنطقه بتسمع، وبشكل عام انت بتسمع الاصوات خارج المناطق دي كمان، ولكن دي الاماكن المعياريه اللي فيها بيست هيرنج زي ما اتفقنا. للتسهيل السكند هارت ساوند يسمع في السكند سبيس، ما تنساش سكند هارت ساوند is heard in the second space. pulmonary component على الناحيه الشمال، والاورتيك كومبوننت على الناحيه اليمين. يعني البلمونر كومبوننت موجود على الليفت ستيرنال بوردر في السكند سبيس، والاورتيك كومبوننت موجود على الرايت ستيرنال بوردر في السكند سبيس. واحد يمين واحد شمال، الاورطه يمين والبلمونر شمال، وكلهم في السكند سبيس على الستيرنال بوردرز. طبعا لما بيبقى عندك اكسبيرينس بتشتغل مره واثنين، بتحط السماعه من غير ما تعد الضلوع ولا حاجه، وغالبا بتيجي على المكان اللي مظبوط، ولو قربنا منه حتى مفيش مشكله لان السماعه بتبقى كبيره نسبيا. طيب ثيرد هارت ساوند، الصوت الثالث للقلب. الثيرد هارت ساوند
احنا قلنا في عندنا 2 اودبل هارد ساوند واثنين ان اودبل. الان اودبل هم الثيرد والفورث حسب امكانيات السماعه الطبيه العاديه. طيب الثيرد هارد ساوند موجود في مرحله اسمها رابيد فيلينج فيز، قلناها في الحلقه اللي فاتت، واللي فيها بيندفع الدم من الاتريا للفنتركل. طيب ايه اللي ممكن يعمل صوت في الرابيد فيلينج فيز والدم معدي من الاتريا للفنتركل؟ الكاسبس او الليفلس بتاعه الايفي فالف بيحصل لها فايبريشن فتديك صوت. اكيد حركه الدم تعمل لك فايبريشن بتبقى ليميتد، وعشان كده الثيرد هارد ساوند بطبيعه الحال بيبقى مش مسموع بالسماعه العاديه، هو ناتج عن حدث ضعيف وبالتالي هو صوت ضعيف. ولكن مع الشخص النحيف، ركز معايا، الشخص العادي ما نسمعش. طيب مع شخص نحيف وانت حاطط السماعه على الميترال اريا ومنيم الشخص على جنبه الشمال، ممكن يسمع الثيرد هارد ساوند بصعوبه بالغه مع شخص محترف وبسماعه دقيقه جدا، تمام؟ لكن مش واضح، ضعيف للغايه. ممكن كمان يتسمع في التشيلدرن ولكن بيبقى فيري فينت، ضعيف جدا. خلي بالك لو اتسمع الثيرد هارد ساوند بوضوح ما بقاش الشخص نورمال بقى، ده بقى ديزيز، كده عنده 3 اصوات، كده بقى عنده حاجه اسمها جالوب هتكلم عنها حالا. فورث هارد ساوند ده الصوت الثاني اللي ما بتسمعش بالسماعه العاديه، وده ما بتسمعش تحت اي ظروف، يعني مهما تعمل تنيمه على الشمال على اليمين ما بتسمعش. سببه انقباض الاتريوم اللي هو الاتريا سيستول بيديك فايبريشن، بس الاتريا ده عضله على قدها فتديك ويك ساوند اللي هو فورث هارد ساوند، وده not heard at all by the ordinary stethoscope. It is heard only by phonocardiography. نتكلم بعد كده عن الابنورمال هارد ساوند. احنا عندنا 2 main abnormalities في الهارد ساوند، وفي abnormalities تانية كتيرة سواء كان انواع من الجالوب وانواع من الميرمرز او حتى انواع اخرى من الابنورمال هارد ساوند. ولكن احنا هناخد دلوقتي في مرحله البيزك، فبناخد فكره عامه ونبدا بالجالوب. جالوب معناها ان هي abnormality في الهارد. It is an abnormality in the hard sound in which 3 hard sounds are heard instead of 2. تسمع 3 اصوات مش صوتين. هل ده حاجه كويسه ولا مش كويسه؟ اكيد مش كويسه. طيب الاصوات بتتسمع ازاي؟ بدل ما بتسمع انت first second اللي هو لب دب، انت بتسمع 3 اصوات بالظبط، عامل زي مشية الحصان. نسمع كده. الاول الصوت العادي بتسمعه ازاي؟ طيب مع الجالوب هيبقى عندك 3 اصوات. بالظبط عامل زي مشية الحصان، وطبعا لما بنسمع الجالوب ده على الشست سواء في الاطفال او في الكبار ده علامة خطيرة، معنى كده ان في عندك مشكلة كبيرة جوه الكاردياك ماسل. بعد كده الجالوب ده انواع، في عندك بري سيستوليك جالوب لو الاس 4 هو اللي مسموع، وعندك بروتو دايستوليك جالوب لو الاس 3 هو اللي مسموع. ميرمر هو عبارة عن abnormal hard sound in the form of noise. طبعا بيتسمع في اي توقيت في الكاردياك سايكل، في السيستول في الدايستول واحيانا في الاثنين. يبقى هو عبارة عن abnormal hard sound in the form of noise. اسمع كده، ممكن تسمعها بين السيستول والدايستول او ممكن تسمعها all over the cardiac cycle. والصوت له اوصاف كتيرة جدا، صفارة، طقة، غيره، كلها اشكال كتيره وفي انواع كتيره من الميرمرز هنتكلم عنها بالتفصيل في المحاضره بتاعه الادفانسد هارد ساوند اللي هنقولها ان شاء الله في المرحله الاكلينيكيه. الميرمرز سببها وجود ما يسمى بالتوربulent بلاد فلو، السريان المضطرب. في الوضع الطبيعي بيبقى الدم بيمشي بشكل انسيابي، يمشي بسلاسه، يعني طبقات كده تنزلق على بعضها، وده يعني بيديك فايبريشن بسيطة جدا ما ينتجش عنها أي صوت يسجل بالسماعة العادية. فالطبقات انسيابية والسرعة ثابتة والسريان هادئ ولا توجد أي مشكلة. إمتى بقى يبقى في مرمر؟ يبقى في مرمر لو تحول السريان الهادئ إلى سريان مضطرب زي ما أنت شايف. شوف الخطوط دي اختلفت دلوقتي وبدأ يظهر عندك ما يسمى إيه؟ حاجة اسمها الدوامات، إيدي كارنس، الدوامات اللي أنت شايفها دي. في الحالة دي أصبح السرعة غير ثابتة
واصبح السريان نويزي، في صوت. طيب السؤال المهم، ايه اللي يحول السريان الهادئ الى مضطرب؟ عندنا سببين اساسيتين. اول سبب هاي فيلوسيتي اوف بلاد، يعني زياده سرعه الدم. السبب الثاني هو فالف ديزيز. اي حاجه تسرع الدم او اي ديزيز يسرع الدم هيحول السريان الهادئ الى مضطرب ويديك مرمر، زي حالات الفيفر والانيميا والهايبر ثايروديزم. او لو انت عندك فالف ديزيز، مشاكل في صمامات القلب، سواء كان الصمام ده استينوزس او ارتجع ريجيرج، برضو يديك مرمر. فعندنا الهاي فيلوسيتي دي اللي هي الفيفر والانيميا والهايبرثايروديزم، دول يا جماعه الى حد ما مشاكل بسيطه. اول ما نعالج الفيفر او الانيميا والهايبرثايروديزم غالبا بيختفي المرمر، لان هي الدم بقى اسرع شويه، بعد ما يتعالج يهدى وانتهت المشكله. اما الفالف ديزيز لا، ده انت عندك فالف في ستينوزس او فالف في ريجيرج، وده مشكله طبعا خطير لازم تتعالج. بنقسم الميرمرز الى سيستوليك ودايستوليك وكونتينوس. لو سمعنا الميرمر ما بين اس 1 واس 2 نقول عليه سيستوليك ميرمر. لو سمعناه ما بين اس 2 واس 1 بتاع السايكل اللي بعدها نقول عليه دايستوليك ميرمر. تمام؟ لو سمعناه اول اوفر ذا سايكل نقول عليه كونتينوس ميرمر. تمام؟ طيب ايه هي الاسباب بسرعه كده؟ السيستوليك ميرمر او الميرمر بشكل عام بيبقى سببه ضيق الصمام اللي المفروض يكون مفتوح، او ارتجاع الصمام اللي المفروض يكون مقفول. طب لو انا بتكلم عن السيستول، انهي صمام مفتوح؟ اكيد السيميليونر. واي صمام مقفول؟ اكيد الاي في. فالسبب الاساسي للسيستوليك ميرمر هو ستينوزس اوف سيميليونر فالفز. يبقى احفظها بسهوله، ستينوزس سيستوليك ستينوزس اوف سيميليونر، تلاته اسم مع بعض اهم، سيستوليك ستينوزس اوف سيميليونر، يبقى ريجيرج على طول الاي في. طب والدايستوليك ميرمر اعكس بقى، يبقى ستينوزس لمين؟ للاي في، او ريجيرج للسيميليونر. يبقى اذا تحفظ بسهوله من جمله سهله تقول ان السيستوليك ميرمر بسبب سيستوليك ديو تو ستينوزس اوف سيميليونر، خلاص؟ يبقى ريجيرج لمين؟ للاي في. طب لو جينا نتكلم في الدايستوليك اعكس، يبقى ستينوزس للاي في او ريجيرج للسيمي ليونر. في عندنا حاجه اسمها كونتينوس ميرمر. كونتينوس ميرمر تسمع الميرمر في السيستول والدايستول، وده موجود في حالات نادره، اشهرها حاجه اسمها بيتنت داكتس ارتريوزس. بيبقى فيه قناه كده موصله بين الاورطه والبالمونري في الحياه الجنينيه، والقناه دي المفروض يحصل لها اوبريتيشن افتر ديث، تتقفل بعد الولاده. في بعض الاحيان بتفضل مفتوحه ويفضل يعدي الدم من الاورطه للبالمونري. طبعا الضغط في الاورطه اعلى من البالمونري في السيستول وفي الدايستول، فالدم بيتحرك في مكان ضيق، يبقى فيه اعاقه، يبقى فيه توربلنس، يديك نويز ويديك صوت، فنقول عليه كونتينوس ميرمر. ممكن يفضل عند الطفل شهور او حتى سنين لغايه ما تتقفل الداكتس ارتريوزس. بكده يبقى خلصت معاكم اهم المعلومات عن الابنورمال هارت ساوند، وقبلها طبعا اتكلمنا عن النورمال. ان شاء الله يبقى لنا لقاء جديد في تطبيقات مهمه على الهارت ساوندز. شكرا والى اللقاء.